السلام عليكم، أنا علاء وأهلا فيكم مرة ثانية بقناتي. من وأنا صغير وأهلي كانوا ياخذوني برحلات لطيفة على مهرجانات والحدائق، ومن أكثر الأشياء اللي كنت أشوفها وكنت فعلا أستغرب منها لما كنت أشوف الناس يمشوا على أرجل خشبية طويلة، المهرجين. وعلاء اللطيف كان مفكر إنه في فعلا ناس بهذا الطول، لغاية ما خربوا علي وقالوا لي إنه هذه أرجل خشبية مو حقيقية. وبما إني واحد من الناس اللي ما يحب يخلي أي شيء بخاطره، فكرت إنه ليش ما أجيبها وأجرب أمشي فيها فعلا. دورت على النت إيش الأماكن اللي ممكن أشتريها فيها، أو إيش لو في مواقع أقدر أطلبها منها، بس كان في بعض المشاكل. وبعد هذه المواقع رحت للموقع الجميل اللي انتوا قاعدين تتفرجوا فيه حاليا، اليوتيوب. في اليوتيوب لقيت كثير مقاطع تشرح كيف أقدر أسوي الرجلان الخشبية. جمعت أفضل المقاطع وأخذت أفضل تصاميم ورسمت التصميم الخاص فيني، وبعدها كان لازم أطلع من البيت وأجيب كل الأشياء اللي مطلوبة. فبدون أي زيادة كلام يلا نبدأ. بالبداية نختار طول الخشب الأساسية اللي بتكون تحت رجلي واللي بتزيد طولي. بالنسبة لي اخترت طولها يكون متر، وعلى جانبها راح اركب خشبة بطول تقريبا نص متر، واللي راح تثبت رجلي من فوق وتعطيني توازن. بعدها راح اضيف المستطيل اللي رجلي بتكون فوقه، ومن الاسفل راح احط مثلث عشان يعطيني قوة تحمل زيادة. وبعدها راح اضيف رباط باعلى الخشب علشان يثبت رجلي اللي بتكون موجودة داخل الانبوب. تمام، حاليا انا الحين بالسيارة رايح اشوف انواع الخشب الموجودة وايش نوع الخشب المناسب اللي اقدر اشتريه ويتحمل وزن عشان يشيل وزن. طيب حاليا انا بالسياره رايح اشوف ايش انواع الخشب اللي اقدر اشتريها وتتحمل الوزن اللي راح يشيله الرجلان الخشب، وراح اشوف باقي الادوات اللي احتاجها وان شاء الله القاها بسرعه واشتريها. طبعا الفيديو ما يكون فيديو لعلاء اذا ما كان فيه اغلاط، وبما انه حتى اللحظه ما في اي غلط فكان لازم نسوي غلط. مشتهي ايس كريم. بس كان زاكي لا؟ المحطة الأولى كانت محل الخشب أو النجار. البائع الحمد لله كان جدا لطيف وتفاهم معايا بأنواع الخشب اللي أقدر استخدمها وتتحمل الوزن، وأعطاني عدة نصائح كيف أقدر أركب الخشب مع بعض وإيش أنواع الخشب اللي أقدر استخدمها. وبعدها قص الخشب بالأطوال اللي أنا أحتاجها، وسوى لي أتوقع اسمها صنفرة أو شيء اللي هي تخلي الخشب أنعم شوي. سألته عن الخشب المفروض أحطه تحت الرجل، الثاني هذول مجانا. المهمة الأولى تمت. المحطة الثانية كانت محل المسامير أو السباك. للأسف ما قدرت أصور داخل المحل لأنه كان المحل ظلمة شوي، بس الحمد لله لقيت كل الأشياء اللي أحتاجها من المحل اللي هي المسامير والأنبوب الدائري، الأنبوب الدائري. المحطة اللي بعدها كانت الرباط اللي حوالين الرجل. ما كان عندي أي فكرة وين ممكن ألقى هذا الرباط، بس إني رحت محل كلف للأسف ما كانت موجودة عندهم، وقالوا لي المكان الوحيد اللي ممكن ألقاها فيه هو سوق البلد أو السوق القديم. رجعت لسوق الصناعة كان فعلا لها مشاعر وطعم غريب، لأنه علاء صاحب ال6 سنوات كان يجي هنا ويشتري ألعابه وأغراضه المدرسية من تويز ار اس الخاص فيه اللي هو أبو ريالين، وللأسف تويز ار اس الخاص فيني كان مسكر. وبعد لفة لقيت محل ممكن يساعدني. تمام، الحين أنا بمحل الكلف لقيت نفس اللي أبغاه، بس المشكلة اللي كنت أبغاه راح يكون يعني عكس بعض نفس كذا، بس إني ما لقيت كل واحدة مفكوك، فراح أشوف كيف راح تشتغل معنا وإن شاء الله تضبط. وأخيرا بعد أيام من البحث والتدوير قدرت أجيب كل الخشب والأشياء اللي أحتاجها عشان هذا المقطع. إيش فيه؟ ما علينا، خلينا نسوي فوكس. تمام، حاليا عندي 2 خشب متر، وعندي 2 خشب نص متر، و3 من هذه المستطيلات، الرباط الابيض، المنشار، الماسوره اللي حتكون ورا رجلي عشان تثبت رجلي، ومسامير، وفي الشرح اللي موجود في الدفتر. وهذه كل الاشياء اللي شريتها. بدون زياده كلام يلا نبدا. اوكي، زي ما شفتوا بالتصميم الاصلي انا كان المفروض اركب الخشبتين بمسمارين طوال، بس المشكله اني لما حطيت المسامير جنب الخشب اكتشفت انه المسمار ما راح يكون طويل كفايه انه يوصل للجهه الثانيه ويثبتها بشكل كافي. بس لحسن الحظ انا كان عندي خشبه من نوع ثاني انحف، وهالشيء بيعطيني مساحه اكبر اني اثبت المسمار. حاليا راح ابدا ارسم المثلث على الخشب المربع علشان اقصه ويكون بالشكل المناسب على رجلي ان شاء الله. وبعدها حددت القياسات زي ما تشوفوا بدقة جدا عالية. وبعد القياسات الدقيقة جدا بدينا نستخدم المنشار عشان نقص العمود والمثلثات. قص الخشب أخذ مني وقت طويل، فكان لازم ألاقي طريقة أسرع فيها العمل شوي. إيش الخشبة هاي؟ أوبس. I'm a genius.
بعدها تأكدت من المقاسات على رجلي، وبكذا بنبدأ تركيب. بعيدا عن المزح، الأكيد إني ما كنت رح أوقف على خشبة مقصوصة بالشكل الخطأ أو إني ممكن أتضرر منها، فرجعت وبدلت وعدلت كل القطع اللي فيها أغلاط. قص الخشب يحتاج مني مجهود ووقت طويل، وهالشي جاب لي مساعدات. يلا بتقولي لي أخلص؟ يا ربي. أو يمكن ما جاب لي شيء. 2 months later. 2 hours later. 3 days later. 3 weeks later. وبعد قص الخشب تأكدت من حجم الخشب وأطوالهم قبل التركيب. تمام، حاليا كل الخشب موجود قدامي. المستطيلات اللي راح تكون تحت الأرجل، المثلثات، وباقي الخشب تغاضوا عن اللي هنا. راح أحاول أشبك الخشب اللي ينشبك مع بعض، أحط بينهم غير الخشب عشان يعطيني تماسك أقوى، ومن فوق راح أحط المسامير. أخاف أسوي كل الرجلتين يمين. أنا مو ممتاز في استخدام الدريل، ففكرت إنها بتكون فكرة جيدة لو ثبت المسمار أول شيء يدوي، بعدين استخدمت دريل. It seems powerful enough, doesn't it? Yes. وبعدها ركبت كل المسامير وبديت أركب المثلثات. وبعدها ركبت المستطيلات اللي بتكون تحت رجلي. بعد كذا بنبدأ قص الأسطوانة، واللي بتكون آخر قطعة أحتاج أقصها. وبعدها لبست الرجلين الخشبية بحيث أقدر أحدد وين بيكون مكان الأسطوانة الخشبية والرجلي بالضبط. وبعد ما حددت مكان الأسطوانة ثبت مسمار واحد جهة واحدة من الأسطوانة على كل رجل. تمام، قبل كذا ما كان عندي أي فكرة كيف راح ألصق هذول الثنتين مع بعض، بس حاليا وأنا قاعد أشتغل جت في بالي فكرة. ما دامي ركبت المسمار الأول ممكن أدخل هذه تحتها وأركب هنا المسمار الثاني، وبتصير أسهل لي إني ألصقها فوق رجل بدل ما أحط صمغ وأشياء زي كذا. وبعد ما ركبت المسمار الثاني على الجهة الثانية جاء وقت التجربة. بس لا المسامير اللي ركبتها يمكن ما كانت أفضل نوع لتثبيت الخشب مع البلاستيك، فكان ضروري إني أرجع وأفك المسامير وأبدلها بمسامير تثبت على الخشب بشكل أفضل. يا خسارة ما وقعت نضحك. وبعد ما ركبت المسامير الجديدة جاء وقت التجربة مرة ثانية. لا وبعد بضع محاولات قدرت أوقف فيها وأمشي كم خطوة. وهذا كل اللي كان عندي لليوم. رجاء لا تحاولوا تسووا الأشياء اللي أنا سويتها عندكم في البيت، لأنها في أشياء شوي كانت خطرة. أدري كان المفروض أحط فيديوهات أكثر وفيديوهات أفضل لي وأنا أمشي برجلين، بس للأسف حتى الآن أنا ما أقدر أمشي فيهم بشكل ممتاز، لازم أمشي زي جدار أو أمسك عكاز أو شيء زي كذا. بس الأكيد إنه راح يكون في مقاطع جاية، مقاطع أكثر راح يكون فيها تفصيل لي وأنا أمشي بهذه الرجلين وبأشكال ثانية. ما راح أحرق عليكم. انتظرونا. لا تنسوا تتابعوني على كل مواقع التواصل الاجتماعي، تويتر وإنستغرام. ولا تنسى اللايك والاشتراك، وإذا كان عندك أي تعليقات اكتب لي في الكومنت. شكرا للمشاهدة، مع السلامة.